Like honestly this is so crazy. يحرقوا في الجثث 24 ساعة في اليوم يعني ما يوقفوش أبدا. Oh my god. God في امرأة ميتة. Like the more I read about it, the more I keep getting goosebumps because like imagine you have a feeling that you're gonna die and everyone around you is like there to support you to your death. وهذه كانت بداية مغامرتنا في مدينة فاراناسي، واللي معروفة بمدينة الموت. في المدينة هذه يعملوا طقوس غريبة جدا، ومن بينها حرق الأموات. चीज जलाते हैं चीज वहाँ पे जलाते हैं दूरी से प्रणाम कर कर वापस चले जाते हैं। قصدك غادي يحرقوا في الجثث؟ I think so. لأنه من هنا تقدر تشوف الدخان صاعد من المكان هذاك. به نكون صريح معك ما عنديش فكرة على الشعور كيف ما يكون، لأنه جثة تاع إنسان قاعدة تتحرق قدامك لأول مرة، يعني ما عندي حتى فكرة. ولكن الحاجة الوحيدة اللي لازم نأكدوا عليها إنه مهما يسرى ومهما يصير ما تأثرش فيك الحاجة هذه، لأنه تعرف باللي هذا مش معتقد تاعك انت، هذه مش ديانة تاعك انت، ولكن انت كمتفرج وبس، يعني ما يلزمش الحاجة هذه تأثر فيك. حتى أنا يعني تحس إن هذه حاجة تشوفها في الأفلام ولا تسمع قصص عليها ولا قريت عليها من قبل، لكن جاهزة. يا جاهزة. Let's go. كما تعرفوا في الديانة تاع الهندوس عندهم حرق الجثث، ما يدفنوش الجثث تاعهم، ولذلك جينا هنا لفاراناسي واللي هي واحدة من المدن اللي يحرقوا فيها الجثث، واللي تعتبر أكثر مدينة مقدسة في الهند. So it's all really tight alleyways and a lot of people walk barefoot here. I have no idea why. One thing that you immediately notice once you land in Varanasi is the smell. Like it really hits you, and it's not just like smell of dirt and stuff, but you can really tell it's an old city based on its smell. It's just like very moist, very like pungent. And you have a lot of different auras, a lot of different smells all in one place, so it's not the most pleasant thing you can smell actually. So one of the things that you notice a lot about Varanasi is that the city is so old, and Hindus believe is that this is the first city that was established on earth. في الفلسفة الهندوسية يقول لك لما العبد راح يوشك انه يموت، هي من المستحسن انه يروح لفاراناسي ويموت لتما، لانه هذه تعتبر مدينة مقدسة، وانك تغادر حياتك من المدينة هذه يعني راح يكون سبب انك تدخل للجنة. وفي هذه اللحظة عرفنا أن مدينة فاراناسي عندها علاقة كبيرة بالموت، وأول مكان قررنا نشاركه قصته كان الموكتي بهافان أو فندق الموت، واللي يختلف عن أي فندق ممكن تعرفوه في حياتكم، بما أنه عدد هائل من الناس الكبيرة في السن يأتي لمدينة فاراناسي لكي يوافيهم الموت في هذه المدينة المقدسة. هذا الفندق يعطيهم فرصة الإقامة بالمجان لمدة محددة حتى يبلغهم الموت. 15 days. So basically they have these rooms, and how many rooms? Yeah. 15. And how many rooms? 10. Okay. So basically in this Mukti Bhavan, they have 10 rooms in the entire hotel. And to stay here, it's completely free of charge, but they have to pay 20 rupees for electricity. Yeah. And the maximum amount of days that a person can stay here is 15 days. If they do not happen to pass during those days, then they just have to pack their bags and they have to, them with their family, go back home. منذ تخصيص هذا الفندق للموت، عدد الأشخاص اللي ماتوا فيه يفوق 15,000 شخص، ولكن مع الأسف كان يلزمنا رخصة للتصوير في داخل هذا الفندق، ولهذا السبب كنا محدودين جدا في تصوير هذه القصة.
There's like a small temple right here. Like one of the things also that you notice a lot is that like temples are literally at every corner of the city. Like, and you find like people praying all the time, like here as well. So like people set those minimal structures and like they keep praying on them like all the time, as you can see here as well. And this really highlights the fact that this is the most spiritual city. فرح، وش هي الوجهة تاعنا اليوم؟ هو المكان اللي يحرقوا فيه الجثث، يحرقوا في الجثث 24 ساعة في اليوم، يعني ما يوقفوش أبدا. كيف ما تحسي وكاين إنسان يتحرق قدامك. I'll find out when I'm there. حاليا يعني مش حاسة بحاجة، لكن تو يعني كملنا فطور وممكن يعني نستفرق. I don't know. الآن الساعة 10 الصبح وزي ما قلنا لكم يعني يحرقوا في الجثث 24 ساعة في اليوم، ما يوقفوش أبدا. وقالوا لنا حوالي that averages up to 20,000 جثة يحرقوا فيها في السنة. حاجة الموقف إن في بالك هذه مش ريحة أي دخان، هذه ريحة إنسان يتحرق. حرق الجثث يعملوه في فاراناسي لأنه من هنا يضمنوا إنه الإنسان كي يكمل مع الدنيا ديعو يروح دايركتلي للجنة اللي هي what do they call it؟ موكشا، نيرفانا. موكشا نيرفانا. كما تشوفوا جماعة لهنا كي وصلنا لضفاف نهر الغانغا تلقى ناس ياسر تغسل أطرافها بالماء تاع النهر هذا ومن بعد تغطس، لأنه بالنسبة لهم النهر هذا مقدس. والأشلاء يعني الرماد تاع الناس اللي يرميوه في النهر في المحرقة هناك يجي لهنا هم يطهروا به ويغسلوا أنفسهم من الذنوب تاعهم. اعتقاد هندوسي as well. يا الدخان موجود غادي. كاين مجموعات كبيرة من الناس كانت تشهد في الحرق تاع الجثث، لأنه كما حكينا من قبل بالنسبة للهندوس الحاجة هذه مش يحرق جثثه بس، لأنه الداث عندهم الموت هو سيلبريشن تاع الإنسان صاي يكسر حلقة الحياة ودركا راهو في بعد آخر، يعني راهو في مكان أفضل. ولذلك لقاو ناس ياسر تتفرج على الحاجة هذه ومنهم أطفال صغار تانا لقاهم يعني يشهدوا الحاجة هذه ومن يعني من سن صغيرة يعلموهم باللي الموت مش حزن وأسى وإنما هو like celebration and happiness and يعني to a better life. واو. ريحة بقوة. Era nggak rasa bakar. Oh my god. Oh my god, Finra makeup. الآن رانا في المانيكارنيكا غات اللي هي واحدة من الأماكن اللي يحرقوا فيها الموتى. لو كاين جثة تاع امرأة راحين يحرقوها دركا، يعني المشهد ما يحرككش ياسر لأنه يعني you are mentally prepared، يعني راك جاهز انك تشوف الحاجة هذه. هي I think دركا المومنت اللي راحين يحرقوا فيه يجي ابن ولا واحد من يعني أقرباء المرأة هذه ولا الراجل اللي راح يتحرق ويعني يحلق شعره كامل وهو اللي يحط النار
في أمه ولا في باباه ولا أي واحد من العائلة تاعو. ثم هدايا طقس يعملوه به الإنسان اللي توفى له واحد من العائلة تاعو ما يكونش عنده الشعور هذاك تاع الحزن والأسى، يكون يعني سعيد الإنسان هذا إنه يروح لمكان أفضل. والله أول مرة في حياتي نشوف جثة يعني ميتة يعني. لكن نعرفش شنو إحساسي، ما عنديش، حاسة روحي I don't know. الآن راهي 3 تاع الصباح وسمعنا باللي راهو حرق الجثث يدوم لمدة 24 ساعة يعني. والآن بما أنه ما نقدرش نروح على 3 تاع الصباح like we'll send a drone and we'll see how it goes. Okay. وهذه كانت نهاية قصتنا في فاراناسي، واللي هو المكان الوحيد اللي تلتقي فيه الحياة بالموت. ومن أغرب الأشياء اللي مرت علينا في المكان هذا كان تقبل الناس وفرحتهم بالموت، لدرجة أنهم يشوفوا الموت عبارة عن احتفال وسعادة أبدية، لأن الإنسان كسر حلقة البعث وانتقل لبعد آخر، تاركاً وراه كل الأسى والحزن والمعاناة اللي عاشها في الدنيا. ونشوفكم في الأسبوع القادم.